بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. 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 لا أعبد ما تعبدون. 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 ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنا عابد ما عبدتم. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما أعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما أعبد. ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما أعبد. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين. لكم دينكم ولي دين.